من الزيد. من الزيد. بلدنا احلى بلد. بقول لي لما بشوف البحر، بشوف البحر وبشوف الدساتين السهل والدساتين، قلبي بيولع بنار. كل ما اشوف بحر بقول لي يا اهل زي بلدنا. بيوتنا على شط البحر وفيها بحريه بيشتغلوا بالسمك، بحريه بيروحوا يصيدوا هالسمك وبيجيبوه. معصب الليمون يجنن كمان، بنت تستحليه حلا. وباب خير وسعاده، والله والله ام الخير فلسطين. بلدنا اتضربت مرتين بلدنا يعني العدم. اول مره حطوا لغم قاموا حبسوا العالم، لما لموها قدوها كيف بعدين استدوا الطارق من اهل الزيب، قاموا لموا هالشباب واخذوهم خلونا على حدود لبنان حطوهم. قال له لما بدنا نبذر اللوم الاول حطوه للضابط، الضابط الانجليزي. مين تهموا؟ تهموا اهل بلدنا عشان البحرين. قام هدول بدنا نصطادوا طارهم، قاموا طبقوا البلد حطوها هالشباب كلياتها بسهله والبلد، قالوا لهم انحرقوها. قاموا كل بيت يفوت عليه حطوا هالعفش وكل شيء على بيال بالدار وحطوها النار حطوا يحرقوها. حرقوا نص البلد واكثر شوي، اللي قالوا لنا نرفعوا الحريق، ولا رفعوا الحريق فالعالم قاعد بحكورة شباب ونسوان. ايش عربوا هالشباب اخذوهم، وعند السوان ظلت بالاظلام والبلد انحرقت. اخذوهم جابوهم حبسوهم بيطلع 40 شاب. لما بدنا نبذل العملية تبعتهم وركبوا بالواسطة 20 واحد مشوا قدام الضابط، قالوا للشوفير امشي. وانا حطوا لهم اللغم عشان يلطون عن اللغم. قاموا هدول ركبوا هالباسطة ومشي هالشوفير، بده يأهي يديه يقول لك يكون صرخ عليه يقول له طريق. إلا طلع فين اللغم، ايش الصبح حرك يلا ضل طيب ايش معك. جابوهن على هالبلد، أنا بيتك صغيون لا من اللي واعي. هاموا جابوهن وطعم لما حطوهم بالجامع. هام هدول واللي المحابيس اللي هناك شو استظللنا اجت مدتهم طلعوه شو لا البلد، البلد خربانة. تقعد له يجلس أول يوم والثاني يوم والثالث يوم. أول يوم يعملوا مجدرة، يعملوا خبز. أول يوم، ثاني يوم العرس، هاي منولهن يبدا بايح يجيبوا اللحام يذبح، هالنسوان تعمل أكل بهالليل وهالسهرة اللي بغني يم العريس السهل الفرح، السهلي يم العريس الفرح، يم العريس الفرح، تستاهل الذبح يا بابيك. طال الذبح يا بابي ويضلوا يذبح ليل وحصابه، ضلوا يذبح ليل وحصابه. تستاني يا من العريس الفرح، تستاني من العريس الفرح، تستاني الخباز يا بابيك، تستاني الخباز يا بابيك. ويضلوا يخبز ليل وحصابه، ويضلوا يخبز يلوح الصبح. هلا من العريس يغنونه، ولما يروح بدن جل العروس كمان يجي يحنوها، يحنوها في هناك عندنا باسطة يحنوها ايديه بربايط صوصة صاحت ريبي ريبي دي يا ريبي دي صاحت ريبي ريبي دي يا ريبي دي صاحت غريبي غريبي يا ندامي صاحت غريبي غريبي يا ندامي يا لبي يا لبي طوي المخدة يا لبي يا لبي طوي المخدة وسط الدار ما ولا ترفاتي وسط الدار ما فدعتي ريفاتي. أبوي نحام
اللي يعني قلت له بنقام يروح من الليل طنجره من الباي من البحر عشان بتدرس في الدار اللي دكان. قلت له انا رحت تحت على البحر حطيت الطنجره حتى الموج ورحت تات البنات عندي بلو رمضان بقول شو نادت بتنور غادي تقول زلمه يقول ماتنا ترى ما ضل لا والله صل انتو ماتنا ترى ما ضل لا والله صل انتو مات عن كل زيات ذات ابحشوا نبغى وبعذيرون مبينات انا شو البناتين الدوبر ليش لا بدات المال لابوي ويمشي انا صدعوا لي صدع عشرة هنين الدوبر انا الضعيف ابو يا رايحين يا شايب تبعثوني امنه بقول رايحين شايب بدي اروح اصلي الظهر صلاه العيد اذا شفت له جاي حامل الاشاط خمن النغرات لا انا عند العبيد عند بنات اللي يطلع خلاني يوم كلنا رمال لي مي من البحر وقدت اقبت بالضربه أتنى أبني متى ذبحني اللي بدي أعلم كيف بتروح على البحر بخلني أنا غرقان عرفت كغرقتي حالك ترجع بترجعي؟ يي كاب يا قلت لي أنا على حالي بروح قال لي بعض بلادي بروح قلت لي بعرفها بلادنا لا بتضيع ولا شيء